اخبارك؟ تفضلي اهلا وسهلا. ها هي سامر هون؟ ايه سامر هون، بس انت اللي اختفيتي بالمرة. ايه شو بدي اعمل هيك الزواج؟ والله اذا الوحدة مبسوطة مع جوزها بتلزق بالبيت، لا بتفوت ولا بتطلع. معك حق، هذا اذا كانت مبسوطة. شو قصدك؟ لا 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 ما قصدتك انت بالذات، انا عم بحكي بالعام. تعي تعي ساعديني نحط الغدا. لك شو قصتك انت؟ شو في؟ لك ما في شيء يا اخي، كلمة بسيطة وانحكيت، شو الامر العظيم؟ خلي عني. لك لا ولا والله خلي عني. الجلي علي. ها؟ لا ما حلوة انت ضيفة. ما بدي اسمع ولا كلمة، الجلي علي يعني علي. والله ما حلوة انت تجلي. هلا بيناتنا انا وياكي، فوتي انت كملي لملمي جوا. يلا حامسح الطاولة. الجري عليكي والشاي علي. مثل ما بدك، بس على فكرة أنت كنت عم تنغم اليوم. ها؟ لا والله ما كنت عم نغم. لكان شو معنات كلامك إذا كنت مبسوطة مع جوزي ولا لا؟ عن جد ما بتعرفي؟ شو بدي أعرف؟ إنك مبسوطة ولا مو مبسوطة؟ مبلا بعرف، أنا مبسوطة مع أمجد. تسمحي لي شكك بهالحكي؟ طبعا ما بسمح لك. مثل ما بتحبي. أنت شو قصتك معي اليوم؟ اليوم وكل يوم. ايه. أبدا. ليش ما بتكون شجاع وبتحكي كل شيء عندك فرد مرة؟ مشان ما أجرحك. ما أنت نازل فيني تجريح. الله يسامحك. الله يسامح الجميع. شو يعني مشان ما تجرحني؟ شو ماسك علي أنت؟ لك عزة، هيك أمور ما بتضل سر على طول. لك أي أمور؟ أي أمور؟ اللعب على المخفي. شو قصدك؟ دائما بتسأليني شو قصدك، ليش قصدي مو واضح؟ لا ما واضح، ويا بتحكي جملة مفيدة يا بلا هالسيرة كلها. بدك جملة مفيدة؟ أمرك على راسي. هذا الشاب اللي عم ترافقيه. أنو شاب؟ الشاب اللي بتادي معه بالجنينة وبالكافيتيريا ومدري وين كمان. هذا الشاب ما في شيء بيني وبينه. هذا الحكي لا تقولي لي، روحي لي لزوجك. إذا لزم الأمر رح قول له. إذا لزم الأمر، ومين بيعرف؟ بركي ما لزم. أنا بس بدي أفهم، أنت شو خصك؟ الحقيقة ما خصني، بس عم بسأل حالي سؤال، هذا الولد بشو أحسن مني؟ بتعرف إنك واحد حقير؟ هي بجوز كون حقير، بس ما عم خون حدا ولا عم بغدر حدا. عزة شوفي. عزة. يا زلمة بيزعلوا منك إذا حكيت الحقيقة. أي حقيقة؟ خلص انسي الموضوع.